السلام عليكم، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. خلاص فاضل ايام قليله كده وندخل على شهر رمضان. والنهارده الجو كده كان برد خالص. على فكره الفيديو ده انا كنت مصوراه من زمان، بس ايه قلت بمناسبه ان الشتاء رجع تاني قلت انزل لكم النهارده. معانا ايه بقى؟ معانا احلى شوربه عدس، ومعانا المكونات اهيت. معانا ربع كيلو عدس اصفر. ده ربع كيلو طبعا، بعمل على قد الطاقه بس كده، على قد اليوم وخلاص. معانا ايه كمان؟ معانا نص كيلو طماطم. صلوا بينا على النبي كده يا جماعة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لو أول مرة بتشوف القناة، لايك واشتراك وفعلي زر الجرس. ومعانا كم واحدة جزراية، ومعانا كده كم فص ثوم. مش كتير، ما بكترش قوي من الحاجات ده. ومعانا كده ايه بصلتين متوسطين. ومعايا طبعا الحلة، كنت خلطة كل حاجة زي ما هي، كل حاجة بنضيفها على بعض. طريقته سهلة وطريقته مبسطة. في ناس بتضيف بطاطس، انت حابه تضيفي بطاطس ما فيهاش حاجه. دي حاجه بقى ترجع لك انتي. انا عن نفسي مش بحط غير المكونات دي بس، وبيطلع جميل جدا جدا. اه الجزر بيديله لون حلو قوي، وبيديله قوام حلو بصراحه. اهوت. وبدأت كده ايه نجيب الميه بس، وكده على النار، وسهل خالص وبسيط، ووجبه حلوه ومغذيه جدا. وتقدري تعمليه برضو فتة، بيبقى جميل قوي قوي قوي. انا في اليوم ده كنت عملت برضو فتة منه وانا بحب عن نفسي انا بحب اكله كده بصراحة. وكمان بحب اكله بعيش، انما مش بحب جنبه رز خالص. عندي الاولاد هم اللي بياكلوا برز. تمام يا حبايب قلبي. اهو ضفت بقى كمية المية كده اهي لغاية ما يستوى ان شاء الله تعالى. وكل ده بقى ايه هنروح نرفعه على النار. طريقته سهلة ومبسطة خالص، وبيبقى حلو بصراحة، وبيبقى طعمه حلو. رفعته على النار بقى، قلت اغطيه بقى واسيبه كده مع نفسه. وبعد كده فترة طويلة جيت اشوفه، لقيته بسم الله ما شاء الله دخل على سوا اهوت. بس حبيت ازوده برضو شوية مية اهو. ما شاء الله جميل اهوت، ما بياخدش وقت خالص. اتمنى من كل اللي بيشاهد الفيديو كده يحطوا لنا اللايك الجميل فضلا وليس امرا. اهو يا حبايب قلبي. زي الفل اهوت، والحمد لله كان استوى زي الفل. لما سبته بقى ايه هدا شوية، بدأت انا ايه بضربه بصراحة في الخلاط. تمام. بنضربه في الخلاط وبصفيه برضو. انا من الناس اللي بحب اصفيه. في ناس بتقوم ضيفاه كده على طول، لا انا بحب اصفيه. بيبقى فيه شوائب، حاجة بسيطة خالص. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اهو يا حبايبي دلوقتي حطيت كمية مناسبة كده على قد الشفشة، وبعدين ضربته كده في الخلاط ضربة كويسة. ومفهوش ابسط من كده. دلوقتي بقى ايه جبت المصفى اهيت زي ما بقول لكم اللي انا بصفيه. وبدأت كده اصفيه كويس اهوت. يعني بيبقى في حاجات بتطلع من الطماطم وكده اهي. بس دي الحاجات بسيطة قوي يعني. تمام. طبعا انا هضرب كل الكمية تاني بقيتها كلها اهيت، وبصفها تاني. بقول لكم طريقته سهلة خالص. هعمله بالشعرية بإذن الله. وبجيب بقى ايه دلوقتي اهوت مع بعض نجيب الحلة كده ايه فاضية، عشان ايه ان شاء الله نحمر شوية الشعرية. بس الاول بصفيه كويس كل الكمية. دلوقتي كنت صفيت بقى كل الكمية خالص اهو. زي الفل مفهوش اي حاجة. جبت كده طاسة كده، حطيت فيها كده شوية زيت حلوين اهو. يعني ما بكترش والله، على قد بس تحميرة شوية الشعرية وخلاص. تمام. عندك حتة سمنة بلدي يبقى جميل جدا جدا. انا ما كانش عندي بصراحة في الوقت ده، فحطيت زيت بس. انت عندك معلقة سمنة بلدي دي فيها بتدي طعم حلو قوي قوي طبعا للعدس. وما كتريش الشعرية عشان ما تتقلش قوي منك، لان انتوا عارفين ان الشعرية بتزيد في قلب الشوربة. بس كده اهو يا حبيب قلبي، بدل اللون الحلو الذهبي بتاعها. جميل قوي قوي قوي. شوربة العدس جميلة ومغذية ومفيدة جدا جدا.
يعني لو عندنا اطفال كده ما بياكلوش مثلا البطاطس او الكوسه برضو تقدري تضيفيها معاه بتبقى حلوه قوي. بس انا عموما انا عادي الاولاد بيحبوه كده، بالتالي فانا بستبعد البطاطس وبستبعد الكوسه من شوربه العدس. في ناس بتضيف لها طبعا بتبقى حلوه برضو وجميله. يعني تقدري تضيفي اي خضار انت حباه. اه يا حبايب قلبي. بس بنسيبه بقى نظبط بقى ايه ال- الملح بتاعه والتوابل بتاعته الجميلة. حطيت كده شوية بابريكا، حطيت شوية ملح بكمون وشوية توابل حلوة كده بهارات بتديله طعم حلو. وبنظبط الملح بتاعه ونسيبه كده ايه يغلي بقى كده مع نفسه او لغاية بس ايه لما الشعيرة تستوى. اه يا حبايبي، ما شاء الله كان استوى بقى زي الفل وتقيل معانا اهوت. يعني هو ولا تقيل ولا خفيف. انا عموما بحبه كده ولا تقيل قوي ولا خفيف قوي، اخليه كده قوامه حلو. وكانت شوربة العدس خلصت معانا اهيت وبقدمها بالشكل الجميل ده. يا رب تكون على عجبكم. ان شاء الله الفيديو تكونوا استفدتوا منه باي حاجة. هو فيديو كده على السريع، حابة بقى طبعا تعملي آه، اي حاجة جنبه شوية رز، تعملي اللي انت حباه بيبقى جميل جدا جدا. وان شاء الله نلتقي دايما على خير وفي الخير يا رب، واشوفكم في فيديو جديد واقول لكم سلام.